اليوم ان شاء الله غنعالجوا مشاكل الحساسيه، مشاكل الناس اللي عندهم او الوليدات بالاخص في هذه الوقيته ديال الخريف. الناس كتازم يعني السعال الناشف. خليكم معايا ان شاء الله، ما تمشوا فين. غنعالجوا ان شاء الله مشاكل الحساسيه، وكذا فيديوهات كنحطهم لكم: مشاكل حساسيه الراس، حساسيه الانف، الوصفات الطبيعيه. اليوم غنديروا مساج، الوليدات الصغار حتى هما كنديروا لهم مساج، والشباب متوسط العمر. المهم ما تنساوش تكونوا ناعمه من لي لايك، جزاكم الله الف خير، والبارطاج الله يسهل عليكم. علاش؟ باش الكل يستافد. ومرحبا بكم عندي، اللي بغى يجي عندي انا راه من مدينه اليوسفيه، اليوسفيه نواحي اسفي مراكش، الحمريه اختكم. مرحبا بالحمريات والحمريين، الله يسهل عليكم كاملين. يلا خليكم معايا حتى الاخر. بركه الله نعملوا واحد المساج ان شاء الله، واحد المساج اللي كنحفزوا به الدوره الدمويه على بركه الله. هذا الزيت ديما كنشاركو معكم، الزيت العجيب. نوزعوا الزيت على الجسم كامل في واحد الرائحه. ما نقولش لكم كل ما تخمرات كل ما عطانا مفعول اكثر. وما نبخلوش على الجسد الزيت. بركه الله، بسم الله، بسم الله، انت الشافي، بسم الله، بسم الله، هو الشافي الكريم المعافي، واذا مسني الضر فهو يشفيني. بركه الله. كاين مساج الاسترخاء، دابا غنعملوا مساج فقط باش نعلموا الجسم، لان غنخدموا الكؤوس النحاسيه. غنخدموا الظهر، ماشي اسفل الظهر، الاماكن اللي كتكون فيه حساسيه الصدر، يعني منطقه الرئه، منطقه الصدر، قفص الصدري. نخدموا عفوا من الخلف ومن الامام. خليكم معايا ان شاء الله. وعندنا واحد الطريقه اللي غنخدم معكم زوينه، غنخدموها على مشاكل الظهر. الناس اللي عندهم الرطوبه، الناس اللي عندهم حساسيه، غير كيبدا الخريف كيشم ريحه الهواء شويه، كيبدا غير الوقت الجو يتقلب، كيمشي مسكين كيشد الارض. عافانا عافاكم الله. المهم تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر على بركه الله. دائما الوليدات غنديروا الشط خفيف، شتي الشط خفيف. الناس الكبار كندير لهم شط قوي باش كيستحلاوها. ولا لاحظتوا راني كنوع حتى في النحاس، هانتوما شط خفيف. هذا مساج اللي خفيف، وغنجيو حتى فين ما كاين ضيعات غنخدموا ان شاء الله بحول الله. هذه الحجامه الناشفه، فهمتوا؟ الحجامه الناشفه غنوزعوا الكؤوس كامله حتى اليدين، وغنهبطوا هنا يعني في منطقه الصدر، وغنحسبوا الوقيت، يعني ما غاديش نخليوها بزاف. فهمتوني بنت خالتي؟ اهلا وسهلا، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، حياكم الله. اليوم ان شاء الله مشاكل الحساسيه. كاين الوليدات اللي تيتزمتوا، كاين الوليدات اللي تيتزمت عليهم النيوف، ما تيقدوش يتنفسوا، ما تيقدوش مساكن. غير كيدخل هذا الموسم، هذه الوقيته ديال الخريف كتبدل عليهم الاجواء، كيعودوا مساكن يعني بحال كنقولوا الجسم ديالهم محلول او ناقصه من المناعه. كما شفتوا معايا هانتوما، خفيف الشفط خفيف. يعني راه الا بغيت نوريكم الشفط قوي راه تسمعوا بق، يعني مجاهده. الوليدات الصغار ما كنكثروش عليهم، ما تديروش لهم الشفط قوي، يعني كنديروا خفيف. لاحظتوا؟ غنعاود معكم من جديد، يعني غنخدموا الصدر هنا فين المنطقه كتكون الرئه، كيكون حيت هاد البلاصه هذه كنمارسيوها حتى الوليدات بالليل اللي تيكونوا معرضين للهواء. زيت الثوم، زيت البصل، زيت المريوته، هادو كلهم مخيرين مخيرين، تقدروا تحضروهم عندكم ونعطيهم لخواتاتي تحضروهم، والاعشاب بحال هكا غير يترقدوا في الزيت يبقاو عندكم ما شاء الله تنفعوا وليداتكم. المهم اليوم ما شاء الله بحول الله غنعالجوا مشاكل حساسيه الصدر، وغنديروا حتى واحد المقطر غتشوفوا بعينيكم، غنوريكم. المهم تبعوا معايا وركزوا الله يسهل عليكم. هادو ما غتخدموش بوحديتكم لان راه ما عندكمش، ولكن غنوريكم طريقه باش تخدموا مع وليداتكم. هانتوما الشفط خفيف، كيجيو عندي وليدات صغار ما نقدرش نغامر وندير لهم الشفط قوي، البالغين راه كنخدم معاهم مخيرين. المهم الفيديو راه مميز، تبعوا معايا الحلقه من الاول حتى الاخر، الله يسهل عليكم. وراه غنخليكم الرقم اللي بغى يتصل بيا مرحبا. كما قلت لكم غنزولوا الكؤوس، وحتى الاساور ديال النحاس تكون عندكم في يديكم نهائيا واش تشوفوا وليداتكم معصبين. زيت الزيتون بالنسبه للامهات، الله يسهل عليكم، بغيتوا وليداتكم تعالجوهم في البيت، ناخذوا الزيت اللي عندنا، ناخذوا الزيت اللي عندنا، من الافضل زيت الزيتون على بركه الله. هذا راه ماشي حيت الانسان اللي كان جاي عندي بغى المساج راه ماشي اللي يخدم المساج. دابا حنا غير كندهنوا نوزعوا الزيت على الرقبه، كنوزعوه على المفاصل كامل، وهذه العمليه راه مولاها ما غاديش يخرج. ودائما كنديروا يدينا بحال هكا، الرحمن الرحيم هو اللي غادي يشافي، حنا غير اسباب. الامهات الله يسهل عليكم، ناخذوا اي زيت، زيت العود مثلا اللي ما تيكونش فيه الملحه، نعملوه في قرعه الدجاج ونضيفوا عليها كاس مثلا زيت الزيتون، نضيفوا عليها جوج فصوص او ثلاثه من الثوم، ونسدوا عليها لمده 5 ايام. غنزولوا الثوم، غيبقى عندي الزيت نحتفظ به لسنوات ما يخنز ما حتى شي حاجه لان حيدنا منه الثوم. هذاك نبقى نماصي به
الوليدات ديالي انتم تبعوا معايا، غنبداو الظهر وغندوزو للصدر، ندهنوا ليه هنا الكتيفات ديالو وندهنوا حتى مناطق الصدر. وراه حتى الوليدات اللي كيزولوا لي كوش وكيكونوا مطيبين بزاف واللحم ديالهم تسلخ راه مزيان بداك الزيت، نقدروا نديروا اكليل الجبل، نقدروا نضيفوا حبات القرنفل، نقدروا نضيفوا البصل شويه كيريح، نقدروا نحيدوه حتى هو بحال الثوم. المهم الزيت راه دو على بركه الله. نعاودوا المساج، كنحفزوا الدوره الدمويه وكنسخنوا الجهاز الدوره الدمويه سمحوا لي مبغاش تعلي لي البريكه. قلت لكم كنشطوا الدوره الدمويه على بركه الله. انتم الشط خفيف باش حتى الوليدات اللي جاو عندنا ما يحسوش بداك الشط قوي. راه ما نقولش لكم واحد المساج اللي مريح والوليدات بالسلامه تيعجبهم الحال. اما الكبار راه تبارك الله ما غاديش نهضروا عليهم، راه غادي يصبروا. حنا كندوي للصغيور، فهمتوا؟ من القفص الصدري ما نزوش، ما تخافش ما ديرش. حنا كنحاولوا ما امكن نقدو نغطيو ونخلوه اقل من 10 دقائق على حسب كل واحد والاسترخاء ديالو. هانتوما نخليوه مثلا دابا الوليد عندي راه يمشي في النوم تبارك الله ما شاء الله. هاد المساجات راني مجربه على وليداتي ومجربه حتى الناس اللي جاو لعندي وجربوا راهم يكتبوا في الكومونتير كيفاش يحسوا. فقط هنا فيديو. يعني هنا كنديروا الحجامه الجافه، تنشيط الدوره الدمويه، كنخرجوا الاعصاب. من بعد ان شاء الله واش غنديروا غنهضر معكم ونقول لكم اشنو غنديروا. نطفي عليا هاد الفتيله هذه كدير ليا الرائحه. دابا غنحيدوا ان شاء الله نزولوا هادو ان شاء الله. هانتوما ومن هاد هنا كنعرفوا الانسان واش عنده فقر الدم، كنعرفوا علاش كان عنده فقر الدم، كنعرفوا الا ما طلعش ليا الحموريه بتاتا بالجسم كنعرف الوليد عنده فقر الدم ما نزيدش معاه لان ما يمكنش. هنا كما شفتوا معنا عندنا مقطر اعشاب على حسب كل واحد والحاله ديالو. هنا غنوريكم كيفاش نلصقها بحول الله. كنديروا هكا وكنديروا هكا وكنمشيو باش ما كيمشيش لينا داك السائل دائما الشط. هانتوما هنا عندنا حجامه المائيه بحول الله اللي رائعه وجربتها على وليداتي. هانتوما كتشوفوا معايا هنا كاين واحد السائل، ها هو هانتوما كاين واحد السائل هنا كنعملوها على القفص الصدري، كنعملوها في الظهر، كنعملوها في الكاهل. بالنسبه للوليدات اللي كتكون عندهم الحراره مرتفعه بزاف راه كنديروا ماء عادي كنقراو عليه بسم الله توكلنا على الله وكنديروا في الكاهل. الا كان عندي امراض صدريه حساسيه راه كنديروا انواع المقطرات. دابا انا باش خدامه بمقطر ازير، نخلوه حتى هو اقل من 5 دقائق. كيفاش كنحيدوه ساهل، ناخذ كلينيكس. ممكن كنخدموا بزاف المسائل في هذه الحجامه الناشفه. هذه الحجامه الناشفه ما الحجامه الرطبه. الحجامه الرطبه بوحديتها. هنا باش غنحيدوه بطبيعه الحال كنفسوا شويه وكنجيو بحال هكا وكنديروا بحال احنا احتفظنا به. شفتوا صافي كيبقى لا براس حتى شي حاجه. هذا السائل هذا ما بقاش صالح صافي حيدنا، خرجنا السموم، خرجنا اشياء يعني بغير الله سبحانه وتعالى. هنا حنا غنحيدوه ثاني تقريبا ونكبوه هنا. نفس الشيء مع هذا غنمشيو لهذا الاتجاه هذا صافي سالينا. هاد المقطرات هذا كتنفع بعض المرات الى تدخل الامر اننا كنعملوا زنجبيل او اعشاب اللي غنشاركها معكم وكنعملوا حجامه الناشفه. نخليكم معايا شوفي دابا ان شاء الله غنشارك معكم اعشاب. كناخذ كموسه هذه فقط للشرح، حنا كندير كموسه كبر من هذه كنديروا فيها اعشاب اللي كل جسم واش كيحتاج. نقدروا نديروا فيها الشيح، نقدروا نديروا فيها الخزامه اللي كتكون فنه على حسب الوليدات كيفاش كيجيونا. نقدروا مثلا نحطوها هنا. وشنو غنديروا هكا باش يجينا الشفط. فهمتوني؟ هنا فقط للشرح يعني انا ما غاديش ندير الكاس. اي اعشاب اللي كيحتاجها الجسم كنديروها، خزامه، شيح، فليو، لا تدخل الامر كنديروا الملحه. دابا ان شاء الله نخدموا الموكسه اللي هي عباره عن سيجار. هذه الاسترخاء. الناس اللي يكون عندهم مشاكل توتر الدوره الدمويه ثقيله نشعلوها لان بعض المرات ما كتبغيش تشعل لينا. ردوا البال الوليدات اللي تيكون عندهم المناعه ناقصه في هذه الوقيته ديال الخريف، نقص الحويجات في الصباح، يمشي للمدرسه بكري خوات لكم ويرجع من المدرسه ويزول الحويجات، راه هذاك هو المرض. هاد المساج اللي هاد الطريقه اللي كنخدم بها كنخدمها مع الوليدات بحول الله ما شاء الله ولا اله الا الله، كتجيب نتيجه مخيره. غنحاولوا معها مزيان تشد لينا، هي غادي تشد. هاد الطريقه هذه ممكن الام ديرها في الدار ديالها. ممكن انها تاخذ كموسه دير فيها الملح او الخزامه وتسخنها على مقلاة اللي تكون ثقيله. بالنسبه اللي ما عندوش هاد الاله العجيبه راه ممكن اننا كنخدموا غير بحال هكا.
راه كتوصل الحراره. نتوما كنمشيو للعمود الفقري، خصكم تعرفوا الموكسه شحال ديال الامراض كتعالج باذن الله. هانتوما انا هنا غنبقى شاده وربما ننساها ونحرقو، لا غادي نخدم بطريقه امنه باذن الله. هانتوما شتو الدخان كيفاش كيخرج. دابا خدامين مامنين الامان عند الله. هانتوما الاسترخاء. هنا عندنا الكيل غير المباشر. وليدات اللي هاد الطريقه هذه ما نقدروش نعملوها للوليدات اللي كيتخنقوا. الموكسه ما نقدرش نعملها للوليد اللي كيتزير كيتخنق، لا نعملها للوليد اللي عنده السعال الناشف كيشم عادي، غير هو مره تيكحب والصدر ديالو خاوي، كنرطبوا ليه الرئتين، نعاودوا نعاونوا في اخراج داك البلعوم. هانتوما نقدروا نمشيو بهذا الاتجاه. شتو الطريقه اللي بحول الله امنه باذن الله سبحانه وتعالى، لان الحمد لله العلم كاين والتطور كاين باش ما نخافوش حتى. هانتوما كنعرفوا النحاس مع الموكسه راه شي حاجه جميله. هانتوما هنا تنشيط الدوره الدمويه في كل مكان، نقدروا نديروها في الفخذين، نقدروها في الساقين، نقدروا نديروها في الراس، العمود الفقري اللي محتاج للتدليك. دابا ان شاء الله سالينا الظهر غندوزو للقفص الصدري باش نساليو العمليه ان شاء الله، ونساليو العلاج باذن الواحد الاحد. والوليد كيمشي ينعس، ممنوع يخرج، ممنوع يشرب الماء بارد، حتى طلب الامر عفوا بغى يشرب الماء ديري ماما شويه الماء دافئ مع العسل وتعطيه باش ما نجرحوش لينا البلعوم. هانتوما نقدروا نخليوها هكا بين ما انا ساليت نعاود ندير له اي بلاصه في الرجيلات، نقدروا نديروها في الكف. الناس اللي عندهم الامراض الصدريه كثيره، هنا كاين نقاط مهمه كنخدموها هكا في الكف ريفلوكسولوجي. نقدروا نعملوها في القدمين، هذه راه متوفره في الاسواق وممكن اي واحد يستعملها، سهله الاستعمال. كنحيدوها هكا حتى الطريقه داك كناخذوا كلينيكس فيه ماء وكنديروا ليها. دابا هذه واخا تبقى حتى ساعتين الحمد لله ما وقع حتى شي حاجه. سالينا الظهر، دابا غندوزو للصدر. الله يرحم الوالدين، هذه العمليه هذه ما يخرجش مولاها، الله يجازيكم بخير. اللي ما عندوش الكيسان الماساج يكتفي غير بالزيت. بسم الله غنخدموا على منطقه الصدر. هانتوما الامهات غير زيت الزيتون مثلا ما عندكش الوقت باش ترقديه، كناخذ غير المقلاه تكون ثقيله وناخذ فص الثوم ونخليوه قل يعني واحد المده قليله على النار، غير بقى لينا الصوت ونحيدوه وندهن بحال هكا، وندهن في هذه البلاصه وهنا في هذه البلاصه هذه، ونخلي الويد يمشي ينعس. دابا غنديروا كؤوس خفيفه باش نحفزوا ان شاء الله الجسم، نفس الطريقه اللي كنخدموا بها خوتي، نفس الطريقه اللي خدمنا بها في الظهر نخدموا بها في مشاكل الصدر، ونفس الشيء خفيفه. هنا كذلك نقدروا نعملوا المقطر، انا فقط للشرح يعني الوليد راه ما محتاج الحمد لله. نقدروا نعملوا المقطرات اللي شرحت لكم، الماء ونحطوه هنا. نقدروا هاد الكؤوس كامله على حسب الحاله، نعملوا هنا في الضلوع، نعملوا هنا في الضلوع، نعملوا هنا. فهمتوا؟ هانتم سهله حتى الاستعمال، سهله حتى الشفط. منين نسالوا شنو غنعملوا نعاود ثاني نديروا يعني الوقت اللي قدكم اخوتي. الوليد من الافضل يدخل الفراش ديالو الام ديالو تعمل هذه الطريقه هذه. ولا رجعتوا الفيديوهات ديالي السابقه راه تلقاوني حطيت لكم وصفه الزنجبيل واصفر بيضه للقفص الصدري، هذه وصفه ديال الاجداد. هنا راه كنكونوا سالينا العلاج ديالنا الحمد لله، لان ما بغيتش نبقى معريه الوليد، ما محتاجش الحمد لله. الطريقه راه وصلتها لكم. واش غندير ليه؟ نقدر نغطيه بحال هكا ونخليه باش العرق الحمد لله داك العرق يشربوا ليه هذا التو. ولا في حال بغى يستحم الله يرحم الوالدين ممكن انه يستحم ولكن ما يخرجش البرد، الله يسهل لكم، يقدر ينشف راسو مزيان ويجلس. عينكم ميزانكم اخوتي، البرد راه صعيب، راه يقدر الله يحضر السلامه هذه العمليه هذه وعاود ضربوا البرد راه يضاعف اكثر. ويقول لك ان ديك الوصفه اللي شفت عند اختي نعيمه ما دارت لي والو، عاد زادتني. اخطاء ديالنا اللي كنوقعوا بها، اخطاء ديالنا. عافانا وعافاكم الله باش ما تمنيتوا ان شاء الله، والله يسر لكم اموركم. مع السلامه.